مخرج اللسان. لاحظ اللسان داخل الفم، إن أكثر الحروف تخرج بواسطته، وهذه الحروف تخرج من مناطق مختلفة من اللسان، هي أقصى اللسان، وسط اللسان، حافة اللسان، طرف اللسان. والآن تعال لنتعرف حروف كل مخرج. أقصى اللسان، ويخرج من أقصى اللسان حرف القاف وحرف الكاف. استمع ولاحظ: خلقكم. وسط اللسان، يخرج من وسط اللسان حرف الجيم وحرف الشين وحرف الياء. لاحظ نطق هذه الكلمة: جيش. حافة اللسان، يخرج من حافة اللسان حرف الضاد وحرف اللام. استمع ولاحظ: ولا الضالين. طرف اللسان، أما طرف اللسان فيخرج منه حرف النون وحرف الراء وحرف الدال وحرف التاء وحرف الطاء وحرف الصاد وحرف الزاي وحرف السين وحرف الظاء وحرف الثاء وحرف الذال. إن أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة. إن أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة.